السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ عواش مبروكة بصحة والسلامة وكل ما تمنيتو. هذا الفيديو شوية معطل، فيديو ديال سيد الميلود، كنشارك معكم فيه اجواء ديال سيد الميلود. بونجور تو لو موند، جيسبر كو سالي بيان، جو سويت جيسبر كو زافي باسي دو تري بون فيت. سي اون فيديو ان بو ان روتار كو جو في بوستي، جو فولي ان فيت بارتاجي افيك فو كومون ان فيت اون ا باسي سيت بيريود لا او سيت بيريود دو فيت. سيد الميلود، انا كنت معروضه عند اليوتيوبرز بكاويس كيتشن، غنخلي لكم الرابط ديال القناه ديالها في صندوق الوصف. دوزنا عشيه غزاله وليله غزاله والغد ليه عاوتاني غزال، دوزنا واحد الجو رائع. ما غنعطيكمش الديتاي لان الصور والفيديوهات كافيه كتعطيكم يعني نبدا على شنو. لا بالنسبه للمأكولات طبعا الحال كيدي اللي كيقول سيد الميلود، يعني راه عرفتوا تقنطة، عرفتوا دابا التقاليد ديال المنطقة الشرقية، تقنطة حاضرة، بركوكش حاضر، وما جوارة. دونك فوالا اون فات جي تي انفيتي شي لا يوتيوبر سيد كاويس كيتشن، جو فو لاسي لو ليان سا شين اون ديسكريبسيون. Et on a passé de très très bons moments, un excellent après-midi, une soirée inoubliable et puis le lendemain matin. Et bien sûr, je ne vais pas tout citer en détail parce qu'en fait, comme vous le savez, vous le savez déjà, j'ai déjà partagé avec vous plusieurs fois, en fait, les recettes ou les mets traditionnels de la région pour cette période de Sidi Milod, qui sont la taqnta, le beurre kokesh, etc. Donc, toutes ces recettes, j'ai laissé en fait des liens en description. هاد الوصفات كلها غادي نخلي لكم الروابط ديالها في صندوق الوصف. دوزنا ليله غزاله مع واحد الفرقه رائعه، فرقه ديال العيساوة، عيساوة البجطة. دونك ان فيت اون ا باسي اون تري بون سواري افيك لو جروب عيساوة. غادي نخليكم شويه مع بعض النفحات او بعض المقاطع اللي زوينه. دونك ان فيت جو فو ليسي ان تي بو افيك دي مورسو دو شون، ومن بعد نعاودو نتلاقاو باش نهضروا على التتيما اي اون سو روتروف بو بارلي دو لا سويت. ان فيت اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام، ونزل يسترني دائما، فسبحانه من حكيم عليم، ولا حول لي ولا قوة إلا بالإله العلي العظيم. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام، اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد، اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. او انا من فيش اجعلي بني مغلق من رزقي لاش والخالق يرزقني. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام، انا هو صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام، اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد
كيف كتشوفوا واحد الدريبيكات صغار او الطبيلات صغار اللي صوبتهم ديتهم كهديه للناس اللي حاضرين او للعيالات اللي حاضرين، وداك الكميميسات الصغار فيهم صرغينه يعني كتذكر. المهم انا تقاسمت معكم هذه الفكره لان تقدروا ديروها كهديه او لتذكر في شي مناسبه كتجي زوينه وشي حاجه رمزيه، مهم كتبقاو عاقلين بها على داك النهار. ان فات ici j'ai partagé avec vous des petits souvenirs que j'ai réalisés en fait pour les toutes celles qui étaient là pendant la soirée. C'est, il s'agit de petites comment on appelle ça, les instruments de musique traditionnelle et auxquels j'ai accroché des petites bourses parfumées. Voilà. Alors le lendemain matin, bien sûr, petit déjeuner, puis on a remangé beaucoup quelque chose de similaire et on a repris la route chez nous. L'après-midi, طبيعه الحال غنعاودو نفطرو وناكلو عاوتاني بركوك قبل ما نمشيو نشدو الطريق نمشيو فحالنا لدارنا. صراحه ما تنسخاوش ملي كنكونوا غاديين، ومن هاد لوكازيون هادي كنقول لحنيفه شكرا جزيلا على حسن الضيافه. ما كتخلي ما كدير على مسبتنا صراحه، الله يجازيها بخير. Donc en fait, on a repris la route le cœur serré parce que franchement, on passe de très très bons moments. Et j'oublie pas de remercier Hanifa pour tout ce qu'elle fait pour nous. Franchement, merci infiniment. وبطبيعة الحال ملي رجعت لداري غادي ندير شي شويه د الفال باش نحتفل مع وليداتي. دونك غير شي شويه لان عارفين اني مريضه، يعني ما غنقدرش، حالتي الصحيه لا تسمح انني ندير شي حاجه كثيره. دونك اون فيت دو روتور على ميزون جو فولي اوسي فير ان بيتي بو لا فيت افيك مي انفون ميم سي مون ايتا دو سانتي نو بيرميتي با. دونك سيتي لو ستريكت مينيموم، كان اقل ما نقدر ندير. وما درناش بركوكش في داري، درنا رفيسه عاديه تقليديه بالعدس، يعني بلا زواق بلا حتى شي حاجه. دونك اون فيت على ميزون اون افي جوست كوم روبا لا رفيسه و لو تري دو تري سامبل او لونتي. ودرنا واحد حفل حناء صغير غير انا وبنتي. دونك اون امي اون اوسي في لو اني. Et je remercie en fait Amina, mes amis Amina et Hesna pour le truc que j'ai découvert la première fois. Quand je remercie Amina, صديقتي Amina ou Hesna على هذاك اللصقه اللي اول مره كنكتشفها، حيت انا ما عمري ما درتها. وديما كان عندي مشكل فاش كنبغيو نديروا الحنه انا وبنتي كنخربق داك الشيء. المهم كنحاول كنرسم، ولكن بهذه الطريقه جد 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 بسيطه اللي ما كيعرفهاش انا نتقاسمها معكم. Donc en fait, avant j'avais l'habitude d'essayer de dessiner toute seule, mais avec cette méthode, c'est beaucoup plus simple, c'est beaucoup plus facile. Alors pour ceux qui ne connaissent pas, je vous montre sur cette vidéo les étapes. C'est très simple et elle sèche vraiment vraiment rapidement et vous aurez de très beaux décors. Alors كتنشف دغيا دغيا وكتحصلوا على واحد ديكور زوين زوين. وهنا غنقول لكم تبقاو على خير، نتمنى ان الفيديو ديال اليوم نال الاعجاب ديالكم، وما تردوش ديروا لي جيم ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. هذا فيديو يعني فقط بغيت نتقاسم معكم فيه الاجواء، يعني ما فيه لا وصفه لا حتى شي حاجه. نتمنى انه نال الاعجاب ديالكم. ان فيت c'est ici que se termine ma vidéo. J'espère que vous avez apprécié que je partage avec vous ces moments. En fait, c'est pas une recette, c'est rien, c'est juste que je voulais partager avec vous les bons moments que j'ai passés. Et donc je vous dis à très bientôt pour une nouvelle vidéo et une nouvelle recette. Voilà. غنخليكم مع اخر صور او لاخر الفيديو. دونك جو فو ليس افيك لي ديغنييغ ايماج اي ا تري بيانتو. تبقاو على خير.